سلام يا جماعة الخير. اليوم رايحين نديرو وصفة لحم الخروف المحمر. يلا معايا نشوفوا الطريقة. عندي هذا اللحم، اطراف تاع اللحم نتاعي من الفخذ، وعندي هذا كل زعتر لهنايا راح نحطه في الوسط. عندي les épices، عندي الملح، عندي هذا الفلفل المدقدق، عندي هذا الفلفل تحبوه حار ولا حلو، عندي هذا الفلفل الاسود، وعندي هذا زعتر، وعندي هذا فلفل كيف هذا الاكحل ولكن هو فلفل اخضر. هذا فلفل اخضر، شوفوه. رايحة كل نمكسيهم مع بعضاهم، نخلطهم كيما هكا يدخلوا مع بعضاهم. وهذاك الفلفل الاخضر اللي وريته لكم هو هذا اللي راكم تشوفوا فيه، دقدقتو. ورايحه نزيد لها ملعقة كبيرة تاع موطارد اللي هي honey mustard. ندير لهم الزيت، حنزيد هذه الملعقه تاع الموطارد ونخلط هذم المكونات تاوعي كيما هكا. ورايحه نحطهم فوق اللحم نتاعي، ورايحه ندخل هذا les épices تاوعي في وسط الداخل في اللحم كيف راكم تشوفوا هكا. ندير له بيدي رايحة نكمل جميع الاطراف نتاوعي. ورايحه نزيد هذم ورق غار نحطهم ثاني لداخل مع اللحم. ودركا رايحة نزيد له هذا الماء الساخن، رايحة نكب له شوية ماء ساخن ماشي ياسر، يعني حوالي نصف كأس. تشوفوا هكا في الصورة درت له شوية ماء، ورايحه نكوفريه بهذا ورق الزبدة كيف هكا. ندير له ورق الزبدة كيما راكم تشوفوا فيه كيما هكا. ورايحه نزيد له ورق الالومنيوم نغطيه مليح، ونسخن الفرن تاعي. الفرن تاعي لازم يطيب هذا اللحم على درجه متوسطه، ما يطيبش على نار قاويه ولا قليله، تعود درجه متوسطه باش يطيب اللحم هذا. وياخذ الوقت حوالي ساعة، ساعة وربع. درك نحطوه في الفرن باش يطيب، ومن بعد شوية نرجعو نشوفوه. عندي هذه بطاطا لهنايا قطعتها اطراف كيما هكا، هذه زروديه قطعتها كيف هكا اطراف، وهذه عندي mangetout لهنايا شوية كمية. هذم رايحة نحطهم يتفوروا في الفواره، يدوا الفوره حوالي 10 دقائق ونحيهم. حطيت هذه البطاطا والزروديه وال mangetout لداخل، ورايحه نغطي عليهم كيما هكا ونخليهم يفوروا كيف قلت لكم 10 دقائق ونحي عليهم، ومن بعد نرجعوا تشوفوهم. عندي لهنايا شوية زيت، وعندي هذه سنة تاع ثوم راني حطيتهم باش يتقلاو هكا. ودركا ندير هذه ال mangetout تاعي اللي فورتها قبيل، راح نديرها لهنايا نحطها شوية ملح، ودركا لهنايا الثوم راهو طاب داخل ال mangetout، ودركا رايحة نحي عليها. رايحة ندير لها هذا الثوم، رايحة ندير لها شوية ملح، ندير لها هذا شوية كزبر ناشف. ودركا رايحة نحي عليها ونزيد نحط هذه البطاطا هنايا لداخل، وندير لها هذا شوية ثوم، ندير شوية ملح، ندير لها شوية كزبر ناشف. ودركا البطاطا تاعي راهي طابت، درك نحيها. وها هو راهو اللحم تاعي نحيته من الفوق. ها هو راهو كيفاش طاب، راهو سخون. شوفوا la sauce تاعو كيفاش بقات. ودركا نروحوا للتقديم تاعو. هذا هو الطبق تاعي تاع اليوم، اللحم المحمر. ديروا like، comment، دقوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، ديروا subscribe. يلا سلام.